عندك الباك ولاش خايف؟ راه امتحان عادي غدوزو كما دوزوه الالاف من قبلك. لا راه خايف حيت باغي يفرح والديه وبغى يبدا حياة جديده. هذا اللي كدوي عليه 15 عام هو كيقرا، تعود يدوز الفروض والامتحانات، غيجيب الباك. ما حد مزروعة فيه النفس انه يتقاتل، عرف انه غتحط الورقة قدامه وغيموت معاها بداك الشيء اللي عرف وتا داك الشيء اللي ما عرفش. حط قدام عينيك ديك اللقطة ديال انك غادي lycée تجيب الكريطينه من بعد ما نجحتي. حط في ودنك ديك الغوته اللي غتسمع في داركم مور ما غيعرفوك نجحتي. حط في راسك كاع دوك الافكار اللي كنتي كتخطط ديرهم مور المرحلة ديال lycée. انا كنتخيلك غير مور شهر من دابا، فينا هي ديك الخلعة اللي شاداك دابا؟ هاد الولد وهاد البنت نجحوا. هادشي اللي غادي يطرا. تماره الانسان عمرها كتمشي في ال zéro. الاحلام ديالنا كتحقق بالخدمة وتماره. عارفك تمحنتي العام كامل، عارفك سمحتي في بزاف ديال الحوايج باش انك تقرا. كلشي غيتخلف، كلشي غادي يتمسح بكلمه النجاح في البكالوريا، كلشي غادي يتنسى بالعباره مبروك عليك النجاح. تيقفك انت وانتي غتجيبوا الباك. خلي commentaire فيه انا ناجح ورجع شوفوا مور ما يتعطاو النتائج ديال البكالوريا. وانت صيفط الفيديو لصاحبك ولا لصاحبتك اللي عندهم الامتحان وبغيتي تشجعهم.